Bonjour, dans cette vidéo, on va voir la troisième partie des statistiques descriptives. Alors, la partie concerne les séries statistiques à deux variables. On va voir le nuage de points, le modèle de Mayer et le modèle des moindres carrés. Alors, l'objectif de l'étude d'une série statistique à deux variables هو نشوف واش كاين واحد لو لين كي اكزيست انتر هادوك لي دو فاريابل ولا لا. يعني كيكونوا عندي دو فاريابل اكس و y انا بغيت نشوف واش كاين واحد لو لين، يعني واش اكس و y مرتبطين ولا ما مرتبطينش. يعني الا بدلت الاكس واش غتبدل الاي او الا بدلت الاكس ما عندها حتى علاقه بالاي. دونك واش كاين واحد لو لين ما بين الاكس والاي ولا ما كاينش. الا كان هذاك لو لين ما بين الاكس والاي واش نقدر نصايب ان موديل. بحال مثلا كاينه اون ريلاسيون لينيير، لو موديل اللي غادي يكون هو y ايغال ا x بلس b، يعني على شكل اون دروات. مثلا موديل سينوسويدال، لو موديل اللي غيكون هو y ايغال سينوس x اكسيتيرا. الوغ هاد لو موديل فاش كينفعني؟ يعني نقدر ندير دي بريفيزيون للفوتور. بحال مثلا عندي في هاد ليكزامبل لو طابلو سويفون دون ليفولوسيون دو نومبر d'adhérents d'un club de rugby de 2001 à 2006. الوغ هنا عندي لاني من 2001 حتى ل 2006 وعندي لو نومبر دي زاديرون في كل عام. الوغ هاد لو رون اكس اي كيعني ليا لاني، صافي دير لو رون 1 كيعني ليا لاني 2001، لو رون 2 كيعني ليا لاني 2002، لو رون 6 كيعني ليا لاني 2006، لو رون 20 غيعني ليا لاني 2020 اكسيتيرا. دونك هاد لو رون هو خديتو لا فاريابل، مي نورمالمون لا بروميير فاريابل راه هي لاني. باش ما يجيونيش لي كالكول كبار، عوض ما نحسب بلاني حسبت بلو رون، وكل رون راه كيعني ليا اني. خديت مثلا لو رون 40 راه كيعني ليا لاني 2040. الوغ عندي هاد ليشونتيون، لوبجيكتيف عندي هو نعرف واش كاينه شي ريلاسيون ما بين لاني وما بين لو نومبر داديرون اولا ما كايناش. الا كانت هذيك لا ريلاسيون واش نقدر نصايب ان موديل اونتر لا فاريابل اكس اي لا فاريابل y. نقدر مثلا الا صايبت الموديل نعرف شحال تقريبا من اديرون غادي تسجل ليا في لاني 2040، اولا نقدر نعرف اش من اني غيتسجل ليا 1000 اديرون. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد لا بارتي دي سيري ستاتيستيك ا دو فاريابل. الوغ اول حاجه نبدا بلو نياج دو بوين. لو نياج دو بوين يسوفي نمثل هنايا لي اكس اي وهنايا كنمثل لي y اي وكنمثل دي بوين. راه باينه من سميتو نياج دو بوين، يعني كنمثل دي بوين ماشي اون فونكسيون، ما كنلاقيش هادوك لي بوين. مثلا لو بروميير بوين هو 71، دونك غنمثل هنا 71 ونمثل ان بوين. لو دوزيام بوين جوج 90، غنمشي جوج 90 ونمثلها ان بوين. 315 ان بوين حتى كنسالي لو نياج دو بوين كامل. دونك هذا كيتسمى لو نياج دو بوين. من بعد ما كنرسم لو نياج دو بوين كندوز ليطاب ديال الموديليزاسيون. لا موديليزاسيون شنو هي كنحاول نقلب على ان موديل اللي كيمثل ليا لا ريلاسيون اونتر لا فاريابل اكس اي لا فاريابل y. الوغ اون جينيرال لا موديليزاسيون تقدر تبان ليا لو موديل غير من هذاك لو نياج دو بوين. بحال مثلا ملي كنرسم لو نياج دو بوين كيبان ليا بحال هكا، نقدر نختار لو موديل سو فورم دون دروات، لحقاش هذيك لا دروات كاين دي بوين اللي كدوز منهم، كاين دي بوين اللي كيكونوا قرابين ليها. دونك هاد لو نياج دو بوين نقدر نمثلو بون دروات، نقدر نختار لو موديل اون دروات. مثلا هاد لو نياج دو بوين اللي عندي في هاد الشكل هذا، هاد لو نياج دو بوين الا اختاريت اون دروات هذيك لا دروات غادي تجيني بعيده على لي بوين كاملين. باغ كونطخ الا اختاريت لو موديل ان سيركل غادي يجيني هذاك لو سيركل قريب لدوك لي بوين. دونك هاد لو موديل ديال لو سيركل اي بلو اديكوا في هاد لو كا ديال هاد لو نياج دو بوين. بحال مثلا كان عندي لو نياج دو بوين بحال هكا، الا كان عندي لو نياج دو بوين بحال هكايا تقريبا نقدر ندير لو موديل اون فونكسيون كي سينوسويدال. في لو كاتريام اكزامبل الا كان عندي لو نياج دو بوين بحال هكا وخدمت بان موديل لينيير غادي يكون بعيد على لو نياج دو بوين. هذا لو موديل ني با اديكوا، علاش؟ لحقاش لي بوين كاملين بعاد عليه، كاينه نقطه واحده اللي قريبه منه. باغ كونطخ الا اختاريت لو موديل كوبيك بحال هكا غادي يكونوا كاين دي بوين اللي كيدوزو من لو موديل، كاين دي بوين، يعني هذا اي بلو اديكوا على لو موديل لينيير. Alors, dans la partie, on va voir la modélisation linéaire. Je vais commencer par le point moyen. Alors, le point moyen, c'est le point G. l'إحداثيات نتاعو هو XG, YG. XG هي la somme des XI sur N et YG هي la somme des YI sur N. Donc, هذا le point moyen كنحسبو عادي بحال اللي كنحسب لا موين. بحال مثلا أنا عندي 3 نتاع لي نوت
في لي دوفوار عندي 3 نتاع لي نوت، باغي نحسب لا موين ديالي غناخذ النوت الاولى زائد الثانيه زائد الثالثه ونقسمها على 3. دو ميم هنايا عندي هاد لي اكس اي وبغيت نحسب لا موين ديالهم، غناخذ 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 زائد 5 زائد 6 ونقسمها على شحال من اكس اي عندي 6 نتاع لي اكس اي. عاود عندي هاد لي ايغريك اي وبغيت نحسب لا موين ديالهم، غناخذ 70 زائد 90 زائد 115 زائد 140 زائد 170 زائد 220 ونقسمها على شحال من اليمون عندي هنايا 6 نتاع لي زيليمون. دونك كنحسب اكس بار وكنحسب ايغريك بار. في هاد لو كا عطاتني اكس بار هي 3.5 و ايغريك بار هي 134.16. دونك هذا هما لي كوردوني ديال لو بوين موين جي. Alors, في la modélisation, غنشوفوا deux méthodes, غنشوفوا la méthode de Mayer et la méthode des moindres carrés. Donc, نبدأ بلا méthode de Mayer. La méthode de Mayer consiste à déterminer la droite passant par deux points moyens de nuages de points. Le nuage est partagé suivant les valeurs croissantes des xi en deux nuages d'égale d'importance. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la droite de Mayer, c'est une droite, هي واحد المستقيم، المعادلة ديالو هي y égale à x plus b. المستقيم باش كنحددو كيخصو يكون كيمر من جوج ديال النقاط. دونك هادوك جوج ديال النقط اللي كتمر منهم هذيك لا droite دو ماير هما دو بوين موين. هادوك لي دو بوين موين كيفاش كندير نحسبهم؟ كيكون عندي ليشونتيون كنقسمو على دو، كيكون عندي ان سول ايشونتيون كنقسمو على دو، وكل ايشونتيون كنحسب ليه لو بوين موين ديالو. الاول غيعطيني ان بوين موين والثاني كيعطيني ان بوين موين. فحال مثلا هنا عندي هاد ليشونتيون فيه 6 نتاع لي زيليمون من 2001 حتى 2006، غنقسمو على جوج. غناخذ ليشونتيون الاول فيه غير 3 د النقاط وليشونتيون الثاني حتى هو فيه 3 د النقاط. مثلا كون كان عندي هاد ليشونتيون فيه 7، باش نقسمو على جوج غادي ناخذ واحد فيه 4 واحد فيه 3، اولا الاول ناخذ فيه 3 والثاني فيه 4. دونك هنايا كنحاول نقسم لو نياج دو بوين اون دو نياج ديغال دامبورطونس. ناخذ لو بوين موين الاول نسميه جي 1 من 2001 حتى ل 2003، ولو بوين موين الثاني نسميه جي 2 من 2004 حتى ل 2006 ونحسب لو بوين موين. دونك اكس جي 1 بار و ايغريك جي 1 بار هو 1 زائد 2 زائد 3 مقسومه على 3، كنحسب لا موين. عاود ايغريك جي 1 هو 70 زائد 90 زائد 115 وكنحسب لا موين. بوغ جي 2 حتى هو غنحسب 4 زائد 5 زائد 6 على 3 140 زائد 170 زائد 220 ونقسمها على 3. الوغ هنايا عندي لي فالور ديال اكس اي سون اوردوني سويفون لوردر كرواسون. عندي لي اكس اي 1 2 3 4 5 6 مرتبين من الصغير للكبير. كل ما كانوش عندي لي اكس اي مرتبين من الصغير للكبير، اول ايطاب كنديرها في لا ميثود دو ماير هي كنرتب لي اكس اي. ومنين كنرتب لي اكس اي لي ايغريك اي راه كل ايغريك اي كيمشي مع الاكس اي ديالو. بحال مثلا انا سوبوزون بديت ب3، سوبوزون اكس اي بديتها ب3، ما غنخليش اول ايغريك اي هي 70، غتولي اول ايغريك اي هي هاد لا فالور اللي هي تبع 3 اللي هي 115. فوالا دونك دابا كنحسب جي 1 كنحسب جي 2. لا droite دو ماير كتقول لك ان هذاك المستقيم كيمر من لو بوين جي 1 وكيمر من لو بوين جي 2. ça veut dire que جي 1 appartient لا droite. الا كان جي 1 appartient لا droite دونك الاحداثيات نتاعو كيحققوا المعادله نتاع لا droite. دونك عندي y جي 1 ايغال a fois x جي 1 بلس b. دو ميم الا كان جي 2 appartient لا droite دونك y جي 2 ايغال a fois x جي 2 بلس b. وكنعوض بلي فالور وكنحاول نلقى شنو هي لا فالور دو ا وشحال هي لا فالور دو بي. الوغ هنا منين عوضت باش نلقى ا خديت ليكواسيون الاولى ونقصت منها ليكواسيون الثانيه باش كتمشي لي لبي وكتبقى غير ا. اون فوا كنجبد لا فالور دو ا كنعوض في وحده من هاد لي زيكواسيون باش كنلقى بي. الوغ لا droite دو ماير في هاد لو كال قيسها هي y ايغال 28.33 فوا x بلس 35. دونك هذا هو لو موديل. الوغ هاد لو موديل فاش غينفعني؟ هاد لو موديل غينفعني بور فير دي بريفيزيون للفوتور. مثلا غيطلبوا مني combien d'adhérents s'inscriraient-ils en 2024. الوغ 2024 هي لاني، لو رون ديالها غيكون هو 24. الوغ بوغ اكس ايغال ا 24 كنجي لهاد لا دغوات اللي لقيت وكنعوض اكس ب 24. شحال غتعطيني هي 714.92. دونك في 2024 الا كان هاد لو موديل اديكوا في 2024 غادي تسجل عندي واحد لو نومبر داديرون اللي هو قريب لهاد لي بريفيزيون اللي درت. مثلا غيتسجل عندي 714 ولا غيتسجل 713 ولا غيتسجل 716. دونك واحد لو نومبر اللي هو قريب لهاد لي بريفيزيون اللي درت. مثلا en quelle année s'inscrira-t-il 1000 adhérents؟ في اش من عام غيتسجل عندي 1000 adhérents. دونك هنايا لي adhérents هما لي y اي، غنجي ل y ونعوضها ب 1000 في هذا لو موديل ونجبد لي x. الاكس هي y اللي هي 1000
ناقص 35 غنقسمها على 28.33 غتعطيني 34. دونك في لاني 2034 غيتسجل عندي 1000 اديرون. Pour la deuxième méthode هي la méthode des moindres carrés. Donc هاد la méthode des moindres carrés حتى هي كتقول لك ان العلاقه اللي كاينه ما بين x و y c'est une droite. هذيك لا droite كتسمى la droite de régression de y en x. Donc la droite de régression de y en x هي y égale à x plus b. Alors اول حاجه كنبدا بها في la droite de régression اولا في la méthode des moindres carrés هي كنحسب le coefficient de corrélation linéaire. هاد le coefficient de corrélation linéaire العلاقه ديالو هي هذه R égale sigma xy sur sigma x fois sigma y. alors شنو كتساوي sigma xy؟ sigma xy العلاقه ديالها هي هذه، هي 1 sur n fois la somme ديال xi fois yi moins x bar fois y bar. هاد العلاقات كيخصهم يكونوا محفوظين. donc sigma xy هي 1 sur n fois la somme de xi yi moins x bar fois y bar. ça veut dire quoi الا بغيت نحسبها لي اكس اي فوا ايغريك اي في هذه الحاله ندير 1 في 70 زائد 2 في 90 زائد 3 في 115 زائد 4 في 140 زائد 5 في 170 زائد 6 في 220 وندير تساوي نقسم على 6 وندير تساوي ونقص اكس بار فوا ايغريك بار. اكس بار و ايغريك بار راهما لي كوردوني ديال لو بوين موين. هنا في هذا ليكزامبل سيغما اكس ايغريك خرجت ليا كتساوي 84.6. alors pour sigma x et sigma y انا نحفظ غير sigma x y ونجبد منها sigma x و sigma y. alors كنكون حافظه هذه. الا بغيت sigma x غنجي ل y ونردها x. من غنجي ل y نردها x شنو غتعطيني sigma x fois x اللي هي sigma x au carré égale 1 sur n fois la somme ديال xi fois xi اللي هي xi au carré moins x bar fois x bar اللي هي x bar au carré. وإلا بغيت غير sigma x غندخل على هاد لا كونتيتي لا racine. donc sigma x هي racine de 1 sur n fois la somme de xi au carré moins x bar au carré. ça veut dire quoi غنحسب هي 1 au carré زائد 2 au carré زائد 3 au carré زائد 4 au carré زائد 5 au carré زائد 6 au carré ونقسم كل شيء على 6 ونقسم منه x bar au carré. x bar هو الأفصول ديال لو بوين موين ومن بعد ندير لا racine. pour sigma y بنفس الطريقه il suffit x نردها y هي racine de 1 sur n fois la somme de y au carré moins y bar le tout au carré. donc غندير لها هي 70 au carré زائد 90 au carré زائد 115 au carré زائد 140 au carré زائد 170 au carré زائد 220 au carré نقسم كل شيء على 6 نقسم منه y bar au carré وندخل عليه لا racine. غيعطيني في الحاله الاولى sigma x هو 1.7 و sigma y هو 50.21. من بعد كنمشي كنحسب لو كوفيسيون دو كوريلاسيون. لو كوفيسيون دو كوريلاسيون حسبته هنا لقيته هو 0.99. alors في لو كوفيسيون دو كوريلاسيون plus le coefficient est proche de 1 en valeur absolue meilleur est l'ajustement linéaire. يعني شحال ما كانت لا فالور ابسولو دو ار اي بروش دو 1 شحال ما كان هذاك لاجوستمون لينيير مزيان. يعني شحال ما منين كندير دي بريفيزيون للفوتور كيعطيني هذوك لي فالور قرابين لا رياليتي. Lorsque R égale à 1 ou R égale à moins 1, la droite de régression passe par tout le nuage de points. Donc هنايا إلا كان exactement R كيساوي 1 أو إلا كيساوي ناقص 1 هذيك لا droite راه كتمر من لو nuage de points كامل. مي منين كتكون قريبة مثلا 0.99 ولا 0.98 غادي تمر من دي بوين مي ما غاديش تمر منهم كاملين. غادي يكونوا دي بوين اللي هما قرابين لا droite مي ما كدوش منهم هذيك لا droite. Lorsque la corrélation est forte, le nuage de points peut être approximé par la droite de régression. يعني منين كتكون la corrélation forte يعني كتكون la valeur absolue de R est proche de 1 نقدر نستعمل هاد la droite de régression pour faire des prévisions du futur وغيعطيوني des prévisions اللي هما مزيانين. Mais lorsque la corrélation est faible, le nuage de points ne peut pas être ajusté par une droite, mais il se peut que notre courbe permette un bon ajustement. بحال l'exemple اللي شفنا قبيلات كان عندي واحد le nuage de points منين درت l'approximation par un modèle linéaire كانوا les points كاملين بعاد. mais منين درت l'approximation par un modèle اللي هو cubique كان بلو اديكوا على هذاك لو موديل لينيير. الوغ في هذا ليكزامبل هذا لقيت ار كيساوي 0.99.
La valeur absolue de R est très proche de 1. Donc on peut envisager une relation linéaire entre X et Y. هنايا علاش la valeur absolue لحقاش ال R راه كيكون محصور ما بين ناقص واحد وواحد. يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. وقتاش كيكون بوزيتيف؟ ال R كيكون بوزيتيف إلا كان لو سونس ديال X إي هو نفسه لو سونس ديال Y إي. يعني لي X إي كرواسون Y إي حتى هما كرواسون، أو لي X إي ديكرواسون Y إي حتى هما ديكرواسون. وقتاش كيكون نيجاتيف؟ منين كيكون لو سونس ديال الاكس اي والاي اي مختلفين، مثلا الاكس اي كرواسون والاي اي ديكرواسون، او الاكس اي ديكرواسون والاي اي كرواسون. انا في هذا ليكزامبل راه باينه غيخرج بوزيتيف لحقاش لي اكس اي راهم كرواسون غاديو كيطلعوا، والاي اي حتى هما راهم كرواسون غاديو كيطلعوا. كون مثلا كانوا عندي لي اكس اي مرتبين بحال هكا ولي اي اي مرتبين بالمقلوب، يعني هنا عندي 220 وهنا عندي 170 وهنا عندي 140 اكسيتيرا، غيخرج ليا الار نيجاتيف. الوغ من بعد غيبقى لي نحدد هاد لا دروات دو ريغريسيون، يعني نحدد شحال كتساوي ا ونحدد شحال كتساوي البي. العلاقه ديالها هي هذه سيغما اكس y سور سيغما اكس لو تو او كاري. نحسب لقيتها هي 29.27. الوغ بور تروفي لو بوين بي، هاد لا دروات دو ريغريسيون كيقول لك انها كتمر من هذاك لو بوين موين. Ça veut dire le point moyen appartient à la droite. الا كان لو بوين موين appartient à la droite، دونك لي كوردوني ديالو كيحققوا المعادله د لا دروات y بار ايغال a fois x بار بلس b. دونك b ايغال y بار موان a fois x بار. كنعوض لقيت البي كيساوي 31.71. دونك لو موديل ديال لا دروات دو ريغريسيون هو هذا y كيساوي 29.27 فوا x بلس 31.71. وبيان سور هذا لو موديل فاش غينفعني بور فيغ دي بريفيزيون الفوتور. مثلا بغيت نعرف كومبيان داديرون سانسكريغيتيل اون 2030 لو رون ديالها هو 30. il suffit نجي لاكس ونعوضها ب 30. لقيت y هي 909.81. الوغ بويسك لقيت هذاك لو كوفيسيون دو كوريلاسيون تري بروش دو 1 كيساوي 0.99. دونك هاد لو موديل لينيير il est adéquat في هاد لو كا ديال لو نياج دو بوين. ça veut dire quoi؟ ça veut dire في 2030 غادي نلقى لو نومبر داديرون اللي غيتسجل عندي قريب من هاد لا فالور، يا اما نلقاه 909 يا اما نلقاه 910 يا اما نلقاه 908. غنلقاه تري بروش من هاد لا فالور. اما كون كنخرج ليا الاغ مثلا 0.8 ولا 0.7، نقدر هاد لا فالور هادي واخا درت لي بريفيزيون ولقيتها كتساوي 909، نقدر منين نوصل ل 2030 غيتسجل عندي مثلا 800 اديرون، ولا غيتسجل عندي 850 اديرون، ولا غيتسجل عندي 1000 اديرون. يعني لا فالور غادي تكون بعيده شويه على هاد لا فالور ديال البريفيزيون. Alors, en quelle année s'inscrirait-il 2000 adhérents? Donc, les adhérents هو Y. غنجي ل Y ونعوضها ب 2000 ونعوض. donc لقيت X هي 67. يعني تقريبا في العام 2067 غادي نلقى عندي 2000 adhérents اللي تسجل في هذا لو كلوب.